شنطة إرمي ب20,000 دولار، شنطة شانيل ب10,000 دولار، وشنطة لوي فيتو ب3,000 دولار. طيب انت تعرف ان في شنطة شبههم بنسبة 99% نفس الجلد، نفس التصميم، نفس الجودة، ويمكن كمان يكون المصنع اللي بيصنع الأصلية هو اللي بيصنعها بس ب39 دولار بس. الصين بتحضر لك المفاجأة دي من أكتر من 20 سنة. الصين بتقراك وبتفهمك وكمان بتتحكم في قراراتك من قبل حتى ما تفكر تشتري. دي مش قصة شنطة، دي إمبراطورية بتتحكم في قراراتك وانت فاكر نفسك انت اللي بتختار. الحقيقة ان الصين مش بتبيع بس، الصين بقت تتحكم في السوق. خليني أسأل سؤال، ليه بنشتري شنطة لوي فيتو ب3000 دولار؟ هل عشان خامتها حلوة، ولا عشان شكلها عجبنا، ولا عشان الإحساس اللي بيجيلنا لما الناس بتشوفنا بيها؟ الحقيقة اللي بيحصل هنا بسيط جدا، فكرة اسمها البراند. الشركات الكبيرة مش بتبيع منتج، هي بتبيع شعور وبرستيج ومكانة اجتماعية وازاي الناس بتشوفك. بص كده معايا على المنتج وهو بيتصنع، أعتقد نفس الجيل، نفس الشكل بالظبط، وأعتقد كمان إن الجودة عالية جدا غير اللي اتعودنا عليها من المنتج الصيني. حاجة واحدة بس هي اللي مختلفة، هي إن اللوجو مش موجود. طبعا لو اللوجو مش موجود ده بيدينا انطباع إن الشنطة بقت حاجة عادية، يعني صيني، مش حاجة غالية ولا ليها قيمة. طيب السؤال هنا، ليه في كتير مننا هيرفض يشتريها إذا كان الجلد هو وكمان التصميم هو؟ اللعبة أكبر من كده. أنت شايفها شنطة بس الحقيقة مختلفة تماما. الشنطة دي كود بيقولك أنا ناجح، أنا غني، أنا مميز. بس الصين بقى قررت تفك الكود ده وتخليك تحس نفس الإحساس بس أرخص وأسرع وأذكى. والفرق الحقيقي مش في المنتج، الفرق في تفكيرك أنت، هو اللي بيحرك قرارك. عايزة أقولك إن إحنا من كتر ما شفنا إعلانات ومؤثرين وناس حوالينا ربطنا اللوجو بالجودة والبراند بالقيمة. دلوقتي بقى أقدر أقولك إنك مش بتشتري منتج، وإنت بتشتري إحساس بإنك متميز ومختلف، وإنك في طبقة أعلى أو على الأقل مساوية للي حواليك. وده اللي الصين فهمته قبلنا. الصين فهمت إن الموضوع مش في سعر المنتج اللي العميل هيدفعه، الموضوع في إنها إزاي تأثر على العميل عشان يفكر ويقرر يشتري المنتج. ومن اللحظة دي الصين بدأت تلعب بقوة على إحساسنا وارتباطنا بالمنتج، مش على سعر. الصين مش شغالة بشكل عشوائي، لأ، الصين قاعدة بتدرسنا بقالها سنين، بتدرس كل سوق كويس قوي قبل ما تدخل، وإيه هو نوع العميل في السوق ده، وإيه هي اهتماماته وأهواءه، عشان تعرف تشتغل كويس قوي على إدراك إيه هو اللي بيشد، إيه اللي بيخليه ياخد قرار علشان يشتري، إيه اللي يخلي العميل يدفع أكتر. الصين ما وقفتش عند إنها تعمل نفس الشنطة أو المحفظة أو القلم ولا حتى العربية، دي ركزت على كل التفاصيل اللي بتأثر على العميل عشان تعرف تستهدفه، ومن هنا تعرف تخترق السوق. وطبعا أبسط مثال ممكن نتكلم عليه هو الشنطة اللي استخدمت فيها نفس الألوان اللي بنحب نشوفها، نفس أسلوب التغليف، نفس البوكس اللي بيخليك تحس إنك اشتريت حاجة مميزة. الصين ما عملتش كده بس، الصين اشتغلت على سرعة التوصيل وخدمة ما بعد البيع اللي بتخليك تقول دي خدمة ممتازة. يعني مش بس بيقلدوا الشكل، لأ، ده بيعيدوا إنتاج كل التجربة بتفاصيلها، وفي الآخر ده بيخليك تحس إنك اشتريت حاجة غالية حتى لو السعر 39 دولار. زمان كلنا كان عندنا فكرة إن المنتج الصيني يعني سعره قليل وجودة سيئة أو ضعيفة. النهاردة الصين مش بتبيع لك منتج جودته كويسة وبس، الصين بتبيع لك كل اللي انت بتدور عليه وانت بتشتري المنتج. واللي بيخلي الصين تكسب النهاردة مش جودة المنتج بس، اللي بيخليها تكسب فعلا هو سلاسل الإمداد بتاعتها. الصين عندها موردين بالملايين، أنظمة تخطيط قوية جدا، عندها منصات أو ويب سايتس بتربط العميل بالمصنع في دقيقة واحدة. علي بابا، شي إن، تيمو، علي إكسبريس، شحن أسرع من أمازون، وتكلفة أقل من أي دولة. كمان بقى عندها تصنيع حسب طلب العميل. الحقيقة النتيجة اللي احنا شايفينها مبهرة، منتج بيوصل في 3 أيام من النص التاني من العالم بسعر وجودة بيتحدى بيها أقوى البراندات في السوق. يعني منتج ب39 دولار يخليك تحس إنك اشتريت ب3000 دولار،
وكمان الجودة ممكن تكون أحسن. الصين بتحارب بسلاح قوي أوي، الصين بتحارب بأقوى سلاح في العالم، سلاح الحواس والعقل والإدراك. هي بتعرف كويس إزاي تأثر بسلوك المستهلك علشان توصله إنه ياخد القرار بتاع الشراء. عارفين مين صاحب الثورة دي كلها؟ جاك ما، مؤسس شركة علي بابا. القصة بدأت سنة 1999. جاك ما كان شايف إن الصين عندها قوة إنتاج رهيبة بس محبوسة جوه حدودها. عمل فكرة وقتها كانت مجنونة: أول موقع إلكتروني للتجارة العالمية بين الشركات والمصانع في الصين وباقي العالم. الموقع ده كان بوابة الصين الأولى للعالم كله، ومن هنا فتح أكبر فرصة لأي حد عايز يصنع، سواء مصنع صغير، مصنع كبير، مصنع عملاق، أو حتى أي حد عايز ينتج إن شاء الله في البيت. فجأة بقى كل الناس عندهم منصة بيبيعوا عليها لأي حد في أي مكان في العالم. والعبقرية الحقيقية هنا إنه ما عملش السوق ده بس للأغنياء، جاك ما فتح الباب لأي حد عنده منتج يخليه يوصل للعالم كله. وهي دي اللحظة اللي الصين فيها خرجت بفكرة أنا مصنع العالم، وبقت لاعب اقتصادي عالمي بجد. ومن هنا بدأت اللعبة تتغير. تعالوا أحكي لكم قصة ترامب. ترامب قال إن التيك توك خطر على الأمن القومي. الحقيقة إن هو ما كانش بيبالغ خالص. الصين عملت حاجة محدش في العالم قدر يعملها. التيك توك مش بس تطبيق للتسلية، ده اختراع قلب اللعبة. التطبيق ده خلى الصين تدخل البيوت من أوسع الأبواب. كل ما تتفرج على فيديو، كل ما تشتري منتج، كل ما توصل لك شحنة بسرعة. الصين بتقرب منك خطوة كمان. شيان، تيمو، تيك توك مش ابليكيشنز بس. اللي انت شايفه قدامك مش شنط ولا ملابس ولا اكسسوارز ولا منتجات صيني، دي ادوات حرب اقتصادية بكل معنى الكلمة. وعشان كده ترامب نفسه مرعوب من اللي بيحصل. الصين بالنسبة له بقت كابوس حقيقي، وكل ما بيحاول يطلع من الكابوس ده بيلاقيها بتتوسع أكتر وبتاخد مكانة أكبر في السوق العالمي. ترامب بيحاول بكل قوته يحارب الصين اقتصاديا، علشان كده عمال يفرض في جمارك وعقوبات وحظر شركات زي التيك توك وهواوي. مش بس كده، ده كمان بيهدد بحرب تجارية بشكل علني. كل ده وهو فاكر إن قوة أمريكا في الدولار هتخلي الصين تنهار اقتصاديا. لكن المفاجأة، الصين ردت زي عادتها بهدوء وتخطيط استراتيجي طويل المدى. أصل الحرب دي مش سياسة بس، الحرب اقتصاد وصراع على الموارد، والاقتصاد والسياسة واجهين لعملة واحدة. الحقيقة أنا واحدة من الناس اللي كانت مبسوطة قوي من رد الصين على ترامب، وحسيت إنها لقطة عبقرية محدش ينفع ينساها. لما ترامب أعلن عقوبات جديدة على الصين، رئيس وزراء الصين ردت عليه بكل هدوء: حتى الكاب اللي انت لابسه مصنوع في الصين. هنا اللعبة خلاص بقت واضحة. انت ممكن تحاربهم سياسيا، بس لما اقتصادهم يبقى جوه كل بيت وبيرضي كل الأذواق، ساعتها الحرب شكلها هيتغير تماما. اللي قلناه النهارده كله مش على منتج ولا على تطبيقات، دي قصة أكبر بكتير. دي قصة لعبة عالمية بين قوتين، قوة بتتحكم في السياسة وقوة بتتحكم في الاقتصاد. ودلوقتي السؤال اللي لازم نسأله لنفسنا: مين اللي هيفوز في الآخر؟ أمريكا اللي معاها السياسة والدولار، ولا الصين اللي معاها التخطيط والاقتصاد اللي غير قواعد اللعبة؟ والأهم، أنت نفسك مستعد تختار بحرية، ولا هتفضل تاخد قراراتك وأنت مش واخد بالك إن في حد تاني بيوجهك؟ تابعونا في الحلقة الجاية إن شاء الله هنتكلم على إزاي الصين وصلت للي هي فيه النهاردة عن طريق سلاسل الإمداد، وإزاي سلاسل الإمداد كانت سلاحها السري للسيطرة على الاقتصاد العالمي.